السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. اللهم صل وسلم وبارك. مرحبا بكم البنات في فيديو جديد ونهار جديد. مرحبا بالناس الزوينين اللي كيخليو لي التعاليق الزوينين وحتى اللي كيخليو التعاليق خايبين. مرحبا بهم في القناة ديالي المتواضعة. واليوم واحد الفيديو جديد البنات، كنتمنى تبقاو معايا حتى الاخر. مرحبا بكم في فيديو جديد. مرحبا بالناس كاملين اللي كيدخلوا عندي من طنجة حتى القويرة، وحتى الناس اللي ما كيبغيوناش مرحبا بهم. كنتمنى البنات تبقاو مع الفيديو حتى الاخر، وما تنساوش في اخر الفيديو دعمونا بلايك ولا ديزلايك كما درتو، ينفع كلشي زوين. وان شاء الله وتشاهدوا القناه وتضموا القناه ديالي المتواضعه، وان شاء الله باش يوصلكم كل جديد، باش حنا نطلعوا لفوق يا البنات. ما كرهناش يا البنات حنا نطلعوا لفوق ونمشيو لباريس من تما لولاد الحريز. مرحبا بكم. اليوم بغيت نقدم واحد الوصفه وقلت علاش ما نشاركهاش مع المشاهدين. واللي مريض الله يشافيه، راه كلشي طايح قسما بالله البنات. الا دازت عليه واحد 10 ايام الى الحمد لله. والبنات ما خليت ما درت. وصراحه خصنا بعض المرات كاينين تيكونوا شي حوايج بساط في الدار وما كنهتموش بيهم. ويا ريت تبعوا الفيديو حتى الاخر. قسما بالله ما عمري عطيتكم شي حاجه زعما اللي ما جربتهاش فيا. هذه شي حاجه بسيطه يا البنات، يمكن لكم ديروها في الدار. كتخرج السموم من الذات حق الله، والتنفس كتعاودي ترجعي التنفس ديالك، وعرفتي كتخرجي هذاك الشيء ديال الكحه. دابا كلشي مريض في هذا البرد، كلشي مريض في هذا البرد. كنتمنى تتبعوا الوصفه حتى الاخر. راه الوصفه سهله وبسيطه واقتصاديه. كداوي بوزلوم، كداوي البرص، كداوي بوتفتاف. عاد نضحك معاكم والله الا هاد الوصفه هذه زوينه البرد، يعني الصدر، يعني كتنفس ويعني كتنفس. وكل ما استعملتهاش وجربتها فيا ما غنعطاش لكم. هذه هي اللي نوضاتني. غادي تشوفوا هاد الماء هذا صفر ياك، وغادي تشوفوا هاد الماء هذا ابيض. هانتوما هاد الماء هذا صفر وهاد الماء ابيض. وسمحوا لي على التسجيل المتواضع، كوزينتي متواضعه. كنتمنى تضموا للقناه ديالي ان شاء الله، باش ان شاء الله نصور لكم شي كوزينه زوينه. علاش لا، ان شاء الله يسهل علينا الله. هانتوما هذا الصفر شنو فيه القرنفل. ها القرنفل هذا معادي ديال الروبيني، ولكن البنات تصدقوني قسما بالله غزال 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 غزال. جربوا قسما بالله والمصحف الكريم. الا هو اللي نوضني. الا كنشربوا يوميا في الصباح كاس في الصباح. ولكن الناس اللي عندهم الطونسيو ما يشربوش بزاف، يحاولوا ياخذوا غير هكا. وعادي لا خلطتهم عادي. هذه كلها منافع. وراه الحامض ماشي غالي، راه ولا دابا الحامض زوين كاين في السوق، والحامض جديد. يعني مشروب زوين. اللي ما غتقدروش يعني وليداتكم نتوما داو اي حاجه. الكحبات، التنفس كنتخنق هو اللي نوضني. هانتوما البنات راه صايبت هذه من قبل باش نوري لكم سميتو. دابا كناخذ كاس الصباح قبل الفطور وكاس في الليل. وسميتو هانتوما الماء صفر. انا هذا ما ضفتش الحامض باش نوري لكم. هذا راه صايبته من قبل راه كنشربو عادي. عمليه عاديه جدا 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 وبسيطه للتنفس. هانتوما كتاخذوا القرعه كديروا فيه حبه القرنفل. راه الله العظيم البنات الا مجرباه الا غزال غزال غزال. تديروا هكا الحبات ديال القرنفل. حاولوا ديروا 7 الحبات باش ما يجيكم شمر. راه صايبت هادي باش نوريها لكم. هادي ما زدتش فيها الحامض. درت اكثر من 7 الحبات. درت اكثر من 7 الحبات. وهذه كناخذها البنات، كناخذها كنحاول ندير ليها هكا تنجرها غير شي شويه. هذاك الفوقانيه اللي كتكون مره بحال هكا كنحاول. عرفتي لا ريحته يا سلام يا سلام يا سلام. ما تنساوناش باللايك والاشتراك باش حنا البنات بغينا القناه طلع توصل ان شاء الله، باش حنا نمشيو لتركيا نركبوا النيف بين العينين حتى حنايا. وعلاش لا، حنا بغينا نمشيو نديرو التجميل يا البنات.
ها نتوما البنات، ها الحامضه ديالي، ها نتوما. قسما بالله البنات الا الوصفه غزاله غزاله، انا ما غنكثرش، نحاول نضرب هاد الجنيبات هكا. حاولوا باش تخليكم القرعه قطعوها على الشكل الرقيق، كنشدها كنقطعها بحال هكا. كنتمنى يكون التصوير واضح. عرفتي التنفس البنات بلا، حيتاش عرفتوا الحامض كله فيتامين سي، وملي كتزيدوها القرنفل كتعطيكم حاجه عجيبه قسما بالله. يعني وصفه عجيبه عجيبه عجيبه. 10 ايام وانا مريضه ما خليت ما درت. ملي كنشرب هذا المشروب كنتنفس وكنحس بالراحه، كنحس براسي يعني زوين. ملي كتشربوا هذا كيحيد السموم. القرنفل راه فيه الدواء، يعني الحاجه ديال باش كيداواو الناس الاولين. علاش من عادي الا زدنا ليها الحامض، علاش ما نجربوهاش؟ انا قطعت الحامضه هكا، انا غندير غير نص حامضه حيت انا عندي مشكل ديال المعده. وهكا ملي كتخلط الفلمه راه ما كتبقاش الحامض يعني تبان بزاف. ها نتوما البنات، هذوك الحبات ديال القرنفل انا غنبقى نزيد عليها الحامض بحال هكا. مشروب عجيب عجيب عجيب، يا سلام، عجيب يا سلام. هاد القريعات عندي في الدار، تنجيبو فيهم، تيجي فيهم راجلي تيجي فيهم الرايب، وتنغسلهم وكنخليهم زوينين. ها هما انا درتها نص حامضه على حسابكم نتوما بقشورها، ولكن حاولوا تنجروا هذيك القشره الفوقانيه. وصفه غزاله غزاله، ما خاسرين والو. يعني سميتو عندنا في الدار ما خاسرين والو. علاش لا ما نصايبوش بحال هكا؟ راه غيساعدكم على هاد نزله البرد. واخا البرد هو قرب يفوت، ولكن عرفتوا القرنفل مني كتزيدوا ليه الحامض وبخ بخ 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 واجيو تشوفوا. والله العظيم الا وصفه غزاله. انا يعني درت غير نص حامضه، نتوما على حساب اشنو بغيتو. ما غاديش نعصروا لا الحامض لا والو. الحامض ريحته زوينه، كنت غنعطيكم تشموا، يسحب لي كتشموا باش تعرفوني مزاقله. هانتوما غادي نسد عليه بحال هكا. انا ما عمرتهاش، الاخرى راه عمرتها، نتوما كتلاحظوها الاخرى عمرتها. الا بغيت نزيد الماء ما عندي مشكل، نزيد الماء حتى الفوق، ولكن تيقوني راه وصفه عجيبه عجيبه عجيبه. يا سلام. صافي كنخليها بحال هكا. البارحه عاد خطيت الحامض رخيص، الحامض راه دابا مفايتش 3 دراهم الكيلو. كنخلطها بحال هكا وكنخليها تبات. كنخليها بحال هكا في الليل نقد ناخذ منها كاس. وانا درت دابا 2 قراعي، يعني كلنا دابا كنشربوا منه. حتى ولدي نقد نعطيه الجغيمه بحال هكا على ود هو باقي صغير. وسميتو يعني تقدو تشربوه. وبالنسبه للناس اللي عندهم طونسيون ما يكثروش، ياخذوا غير 4 ديال الكاس. راه حيتاش القرنفل شويه مجهد، ولكن راه اش غنقول لكم، راه الرحمه بالنسبه للصدر. انا دابا هادو غيبقاو عندي. هذه راه عاد درتها، راه مازال ما طلقاتش. شوفوا هذه اللي طلقات، شوفوا اللون ديال الماء مبدل، راه غتلاحظوه. هانتوما اللون ديال الماء مبدل. يعني راه وصفه زوينه البنات، جربوها. وكنتمنى يعني تجربوها، حاجه بسيطه يعني مجربه وديروها في الدار، زوينه للنزلات ديال البرد. الصدر البنات كتحسوا بالصدر كيتنفس. والله العظيم هي اللي نوضاتني. هذا كنشرب كاس الصباح وكاس في العشيه. وكنتمنى البنات تجربوا هذه الوصفه. وإلا جربتوا هذه الوصفه وعجباتكم غترحموا لي والديا. قول الله يسهل عليك بشي 100 مليون، بزاف 100 مليون غادي نحماق. بغينا باش نتكونوا وصافي. هانتوما والله العظيم الا غزاله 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 بزاف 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 بزاف. هذا هو نهايه الفيديو ديالنا البنات. كنتمنى ما تنساوناش باللايك الا عجبكم هذا المشروب هذا. ها هو راه ساهل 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 وبسيط، وكنتمنى يعجبكم. الا عجبكم ما تنساوناش باللايك والاشتراك باش يوصلكم كل جديد. وكنتمنى التوفيق للجميع، والله يسهل على الجميع، والله يصيب لكل واحد. وشكرا شكرا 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 على التعاليق ديالكم الزوينه. وما تنساوناش باللايك والاشتراك في القناه. المهم الى الفيديو القادم ان شاء الله. الله يعاونكم. كنتمنى تجربوا هذه، جربوها وشربوا وردوا عليا. والله جربوها
وعلى حسابي. ولا عجباتكم خليو لي التعاليق ديالكم الزوينه اللي كتحفزني باش نستمر. وشكرا بزاف، الى الفيديو القادم ان شاء الله. باي باي.